بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الفيديو والصور اللي من اوله كده بيتكلم عن المكنسة بتعمل ريحة وحشة، ولو المكنسة مش بتنظف كويس تعالوا اقول لكم هنعمل ايه في الفيديو ده. طبعا مرضتش اصور لكم صورة المكنسة قبل ما تتغسل. الكيسة اللي جوه قبل، يعني ممكن ده 10 دور في الغسيل. لو انتوا شفتوا المنظر، انا مرضتش اصور لكم لانه كان صعب، وانا خوفا على احساسكم مرضتش ان انا اصور الفيديو في اول الغسيل. طبعا اول حاجة انا عملتها فضيت المكنسة في كيس في الزبالة، وتاني حاجة انا اخدت الكيسة دي ودخلت بيها على الحمام، وبعد ما شلت الطين والرواسب اللي فيها في المية وكبتها طبعا في القعدة علشان البانيو ما يتكتمش، دي حطيتها في مية بإريال وخل. طبعا بعد ما اتأكدت ان الطين والوسخ قرب يتشال منها، مية وإريال وخل، وبقت بالشكل ده. طبعا ما كانش باين لها ملامح ولا لون ولا اي حاجة، ودي اللي اتأكدت ان هي بقت نظيفة، والمية الشطف بقت نظيفة. خلاص عرفت ان هي نطفت، ورحت بقى للبرميل بتاع المكنسة، نضفته كويس بفوطة وخل علشان انا بخاف ان هو يصدف، ونضفته بفوطة وخل. طبعا هي المكنسة كانت بتعمل ريحة معفنة وانا بشغلها، بالحساسية بقى والجيوب الأنفية والكلام ده كله طبعا بيتأذي. هنا زي ما قلتلكوا بعمل دلوقتي بالفوطة وفيها خل. ده بعد ما فضيت المكنسة من التراب واي رواسب فيها. معايا الفوطة اهي، وده حاجات لازقة من جواها بشيلها برضو. ده الخل، صبيت عليها شوية خل وقعدت انضفها وما سبتهاش الا لو هي بتلمع. طبعا كل ده بعد ما سبتها وخلصتها وسبتها في البلكونة في الشمس، ونشرت الكيسة اللي جواها بعد ما غسلتها، نشرتها برضو في الشمس وطبعا اتعقمت. ودي برضو سبتها يوم في الشمس اهو. خلي تاني مع فوطة نظيفة تانية. طبعا انا حبيت افيدكم بالفيديو، ويا رب يفيدكم. واذا عجبكم اعملوا لي شير واشتراك للقناة ولايك. طبعا مفيش اي ريحة بعد كده للمكنسة.